مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. معاكم ولد النوري كالعادة في réaction جديدة وفازه جديدة وتكتيك جديد. وتوا خويا جبت لكم réaction جزيريه كالعادة، ديدين كانون 16، اسم ال titre Select 3، هو Exotique. titre هبط عنده 3 ايام ولا هي نهارين، وفازة كيا 18 ديسمبر، عامل 250 الف vues على اليوتيوب، 21 الف j'aime. هبط في chaîne اسمها Rap Game. والله تو ما فهمتها فازة ال Rap Game هذيا علاش ديدين فما برشا تيتروات مهبطهم في ال Rap Game هذه، ما فهمتهاش. اللي فاهم ولا اللي يحب يفهمني هاكا الكومنتات الاولاد وجاوني بيها على الاخر. sinon ما نطولش عليكم الاولاد، ما تبخلش على ولد النوري في like، subscribe، فعل الجرس باش يوصلك كل جديد. titre طوله 3 دقائق و17 ثانية باش نسمعوا موزيكا تطير على الاخر، خاطر ديدين كانون صاحبي معودنا موزيكا تطير على الاخر. يلا الاولاد ما نطولش عليكم ونبداو. audio normalement خاطر شفت منها شوي ال Rap Game. النيران المتشاعلة Select 3، هبط Select 1 Select 2 normalement عملنا عليهم رياكسيونات. ها ها calme ما بقيتش parano، شتا والصيف دار ديتو. normalement الدخلة دخلها Exotique، واو باش تتعاود ليه دخلة عجبتني خاطر calme ما بقيتش parano، شتا والصيف دار ديتو. قلبي في زنبات نطوف لي faux apéritif، وانا طالع ناكل هابط ناكل في l'ascenseur، بعد نبدا ناكل 12 اوشن. fuck طالع ناكل هابط ناكل في l'ascenseur décoller كاسحة. والله فيها تكنيك، عرفت شنوك بارانا والله فيها زمان طلاوصوش كدلو هنا كدي بوس الزاو في الفيلا الفراشات بلاشي، ما نديرش جرام انا ما نباتش بلاش. ريت الفازة صاحبي قال لك ما نديرش جرام وانا ما نباتش بلاش. كاسحة باش تتعاود، والله عجبني البار على الاخر. اوشنز ما نطلاوصوش كدلو هنا كدي بوس الزاو في الفيلا الفراشات بلاشي، ما نديرش جرام انا ما نباتش بلاش. الويسكي كولو والكيف في الكاس، نتمشى سولو ومكت في الكاش، مشى سولو ومكت بالكاش. what the fuck، والله فيها تكنيك مزيانه على الاخر. والله مزلنا باش نسمعوا ديدين باز باش يعطينا موزيكا تير على الاخر. كلش كاين وال rythme ما يتباعش، الويسكي كولو والكيف في الكاس. من داك نشاور روحي نغش في سمايا طاير زيد في راسي 100 حساب خو سولو ظلام دروكي سيري في حالك صوقي اللي مرض بينا ما يبراش، تحكوا بالرجله وتشهدوا اللي مرض بينا ما يبراش خو. باش تتعاود دخلت ديدين كانون بالرسمي ما كنتش متوقعها باش تكون هكا. يسمع صاحبي يسمع والكيف الكاس. من داك نشاور روحي نغش في سمايا طاير زيد في راسي 100 حساب خو سولو ظلام دروكي سيري في حالك صوقي اللي مرض بينا ما يبراش، تحكوا بالرجله وتشهدوا بالحومات كليكا وسطوكات كحل ماكات جيني راسو كوكا دوزي بالنبات نمشو بالكلمة نتقبو بالواد. What the fuck was this ديدين كانون 16، ديدين كانون 16 what the fuck صاحبي. شنو يا ديدين، شنو يا ديدين الموزيكا اللي قاعد تخدمنا فيها صاحبي بالرسمي. ديدين كانون، ديدين كانون يا bro. شوف بالكلمة نتقبل بنواد جيب ديك نيك نيك في سيري في حالك صوقي اللي مرض بينا ما يبراش، تحكوا بالرجله وتشهدوا بالحومات كليكا وسطوكات كحل ماكات جيني راسو كوكا دوزي بالنبات نمشو بالكلمة نتقبل بنواد جيب ديك نيك نيك فلو غير طوب شي بيك شو قحبة نجي نيك لوف ناس وانجي غير تشوف نماركي مام كاع يقاردو شوف لي كنتي باري باردو الراس راح يتنك مارطو ما ينساش بلي حنا اللي نعرفو مارطو. الويسكي في الراس راح يتنك بمارتو، مازال ما يعرفش اللي احنا نعرفو مرضو. فازة كاية باش تتعاود، باش تتعاود. واو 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 ملا تكنيك وملا تكنيك. ناس وانجي غير تشوف نماركي مام كاع يقاردو شوف لي كنتي باري باردو الراس راح يتنك مارطو ما ينساش بلي حنا اللي نعرفو مارطو. الويسكي كولو والكيف في الكاس. هذا يا خويا ال refrain، هذا ال refrain اللي ويسكي كولو واللي كيف الكاس. ياه ملا موزيك، والله ملا موزيك. اسمع نتمشى سولو ومكت في الكاش، كلش كاين وال rythme ما يتباعش، الويسكي كولو والكيف في الكاس. قلت لي مين جيت مين بديت AK 47 16 نحبها فوق. اوه يو يو ملا ديدين ملا ديدين. اسمع خويا انت دخلته كيفاه بعد ال refrain كيش يدخل صاحبي. اسمع اسمع بعد ال refrain كيفاه يدخل. اسمع مرت ما يتباعش الويسكي كولو والكيف في الكاس. صاحبي نتلفت لي مين جيت مين بديت AK 47 16 نحبها فوق ال beat. AK 47. اي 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 كيس حكمل بابا كمل. نقلب ال game نديري fake بصحتي نديرو كالهيكل بيك نكور صاحبي. شفتي راب ماليها ولا نسيتلو اللي فعليها جمالي تازا ما عندناش بلاصة. قاعد يبدل في الصوت. تيرا را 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 ريرا تيرا را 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 ريرا. what the fuck with this. والله بالرسمي موزيكا تطير على الاخر شباب اقسم بالله. انا الناس اللي نمن الي ديدين كانون 16 هو number 1 في الجزائر والله العظيم. عنده موزيكا تطير على الاخر. تفرج صاحبي تفرج، اسمع خويا وتفرج ومتع اذنيك الجميلتين. وديما نقولوا موهبة تستحق الدفن في الذهب كيف قال واحد في الكومنتاريات. تحية ليه. لاباز وتعرفونا فينا جميع نطح سخونة كلامنا في الحومة تريزونا نيك الدولة اللي تربونا خمالونا سلسلة نيك الدولة اللي تربونا. باش تتعاود هذه خاطر بالرسمي فيها message واضح. جمالي تازا ما عندناش بلاصة لاباز وتعرفونا فينا جميع نطح سخونة كلامنا في الحومة تريزونا نيك الدولة اللي تربونا خمالونا سلسلونا في سيلونا بيتونا ماشي. خملونا سلسلونا في سيلونا بيتونا. يا bro يا bro كمل كمل. بالا بارو تاع جيسنا 10 كيلو مارادونا. الويسكي كولو والكيف في الكاس نتمشى سولو ونكت في الكاش. خويا l'exotique عمل refrain مزيانة على الاخر اقسم بالله. قولوا قولوا والله موزيكا متكاملة، تكنيك كاسح على الاخر، موزيكا تير على الاخر. وباش نكملوا ال refrain وجونا بيه على الاخر شباب. وتحية لديدين كانون و exotique اللي خرجونا موزيكا تير على الاخر اخر 2022. كلش كاين وال rythme ما يتباعش ويسكي كولو والكيف في الكاس. نخدم لك وحش ومن بعد نريب شحال من امسي راني مطيب. نخدم لك وحش وبعد الريد بوليد. قديش من امسي راني مطيب. طل الشمس عليك نغيب والله يغيب صح. يجي وحده بلا ما يتقيد. صباح الوسطى la police ما يديروش يخدمو la pâte. نطوف الليل من بعد الروليس صوت سمينا وكاراكاس. ملا flow في اخر الموزيكا صاحبي باش تتعاود هذي. ارجع زيد ارجع زيد. اسمع صاحبي اسمع ما اسمع صاحبي. شحال من امسي راني مطيب كي تطل الشمس عليك نغيب يجي وحده بلا ما يتقيد. صباح الوسطى la police ما يديروش يخدمو la pâte. نطوف الليل من بعد الروليس صوت سمينا وكاراكاس ريو دي جانيرو. ايه ملا موزيكا ملا ديدينو اكزوتيكا تعمل في برشا حديكا. انتي ولد النوري انتيكا تسمع في موزيكا كاسحة مش normal يا خويا. وقالك l'Algérie طايرة مش normal صاحبي. ملا موزيكا والله ملا موزيكا. تحية لاخوتنا الجزيرية، تحية لديدين كانون، وتحية ل l'exotique. وان شاء الله تكون عجبتكم شباب ال réaction. ما تبخلش على ود النوري في like subscribe فعلك الجرس باش يوصلك كل جديد. commentaire مزيان كيف كنت في الكومنتات تحبني نعمل عليه réaction. ويلا الاولاد نتلاقاو في réaction جديدة. normalement باش نعمل réaction على داك، so كونوا في الانتظار.